أنا هاعمل لمياو والعصير اللي بيحبه، هجيب كل المانجا والفاكهة اللي عندي وهضربها له بقى في الخلاط. هي ده التليفون بيرن، يا نهار أبيض لازم أغير هدومي، هروح مشوار دقيقة بالظبط وجاية يا مياو، ما تبهدليش حاجة يا مياو. حاضر يا ماما حاضر. يا سلام هلعب بالخلاط اللي ماما كانت بتشتغل فيه، أحط كل الفاكهة بدلها في قلب الخلاط وأشغله أنا بقى. هي ده، يا نهار أبيض أنا بهدلت المطبخ، أنا نسيت أحط الغطا. اقف بقى اقف، هي الفجأة كل هوايات على المطبخ. يا نهارك أبيض يا مياو، إيه اللي أنت عملته ده؟ بهدلتلي الدنيا يا مياو.